فقر الدم في فترة الحمل وأعراض فقر الدم في الحمل، ومعنا دكتورة باسمة، دكتورة الراعي صراحة، هي متبرعة بوقتها، وإن شاء الله من الناس اللي بيليكوا البث وبيشيروه راح نختار واحدة داخل الرياض خارج الرياض في أي مكان، راح تشوف دكتورة باسمة مجانا. دكتورة باسمة إن شاء الله راح تقوم باللازم كله مجانا زي ما وعدتنا يا دكتورة باسمة بإذن الله إن شاء الله. في شيء حابين نقوله، من الأسبوع اللي راح احنا اخترنا 2، واحدة فيهم جاهزة والثانية ما تواصلت معنا، يا ريت تتواصل معنا، واللي يعرفها يا ريت يعلمها. طيب دكتورة باسمة، في البداية حابينك تعرفينا إيش هو فقر الدم وكم نسبة الدم الطبيعية اللي بتكون موجودة في الحوامل؟ فقر الدم هو عبارة عن نقص في الهيموغلوبين، انتصار الهيموغلوبين عن أقل من 12 عند النساء العاديات، أما عند الحوامل أقل من 10 يعتبر عنده فقر دم. الهيموغلوبين ليش شو فائدته؟ الهيموغلوبين هو اللي بياخذ، هو من مكونات الكرية الحمراء، هو اللي بيحمل الدم الاكسجين للانسجه، وبياخذ CO2 مشان نطرحه بالرئه، فلذلك ضروري الهيموغلوبين للخلايا كلها، لخلايا الجسم كلها. هي من ناحيه الهيموغلوبين. والحديد مكون رئيسي، عنصر رئيسي لتكوين الهيموغلوبين. طيب السؤال هنا، ليش دائما بيحصل فقر دم في الحوامل؟ فقر الدم بالحوامل لانه بتزيد الكتله الدمويه عندهم 50% بالبلازما، لذلك فيكون عدد الكريات، بينزل عدد الكريات البيض، وبصير عندها فقر دم، الكريات الحمر بصير عندها فقر دم بسبب زياده الكتله الدمويه عند الحوامل. طيب ممتاز. طيب ايش اعراض؟ نعم 50% بتزيد البلازما عندهم على حساب البلازما، فالكريات الحمر بصير يعني بيهبط العدد عندها، بصير عندها فقر دم. طيب ممتاز. طيب ايش اعراض فقر الدم في الحوامل يا دكتوره؟ الاعراض هي غثيان، دوخه، قله شهيه، شحوب، تعب، خمول. هي الاعراض الرئيسيه بتراجع مع التعب، وهن هي الاعراض الرئيسيه اللي بتيجي بتراجع فيها عم تشكي منها. طبعا لازم التحاليل هي التشخيصيه للحاله تبعها. اوكي. طيب هي طيب هل في اعراض برضه بالنسبه للجنين، ولا كل الاعراض بتكون في الام فقط يعني؟ لا الجنين، هلا فقر الدم عند الام بده يعمل لها اعراض نقص شهيه، نقص اكل، كلها هي طبعا مع يعني حيعمل نقص بطن الجنين، ممكن احيانا يؤهل لولاده مبكره. يعني عند الحوامل اللي ما عم ياكلوا او ما في تغذيه جيده، طبعا حيأثر على الحمل مع تقدمه. يعني ممكن اول 3 اشهر عادي ممكن يمرقوا، بس بعد 3 اشهر الاولى من الحمل، هي اهم شيء 3 اشهر الاولى في مشاكل معده وغثيان واقياء بنتحملها، بس بعد الثالث اذا ما حسنت واخذت الحديد لانه له مشاكل كثير وحوامل كثير ما بتقول لك ما بتحمله بسبب الام المعده، الامساك، ونقص الشهيه، ما بتحمل حب الحديد. في كثير بتقول لك انا ما عم بقدر اتحمل الحديد، ما عم بقدر اخذه بسبب مشاكله للمعده وعلى الامعاء. طيب ممتاز. طيب ايش اسباب فقر الدم؟ احنا طبعا عندنا هنا في الطوارئ ممكن تكون فقر الدم بنقص الحديد، فقر الدم بسبب نقص فيتامين بي 12، او فقر الدم الوراثي او الثلاسيمي، انواع كثيره لفقر الدم. ايش اكثر انواع فقر الدم اللي بتحصل في الحوامل وكيف ممكن نتعامل معه؟ هلا فقر الدم بشكل رئيسي هو فقر الدم بنقص الحديد، لانه الحديد المفروض يكون بالانسان الطبيعي بده 2 جرام، بالجسم موجود 2 جرام. هدول بخزنهم مختزنين ثلثينه بالكريات الحمر وربع بالمخزون بالفريتين. اما عند الحامل بدنا 1 جرام زياده. نص الكميه هي للجنين، وثلثها نصها للكريات الحمر، وثلثها للجنين بده يستهلكها الجنين. يعني لذلك زائده عنا، لازم نامن الكميه ال1 جرام، لازم تامنها الام، لانه في حاجه عندها اضافيه للجنين. اوكي. استهلاك الجنين برضه المفروض يتعوض يعني فتره الحمل.
عنده جنين ياخذ حاجته. طيب هل ممكن في فقر الدم عند الحوامل غير فقر الدم نقص الحديد؟ يعني ممكن يكون في اسباب ثانيه؟ يعني البي 12 ممكن تصير نقصا بي 12 يعني فوليك بس قليل، ما يعني لانه الفوليك الحوامل معروف ياخذوه من قبل الحمل، فما بيعمل ما بصير عندنا بنقص حمض الفوليك. بس غالبا بصير بالبي 12 في حالات خصوصي اللي عاملين تكميم معده وهي اكلهم قليل ممكن تصير بقار زياده يصير عندهم نقص البي 12. ايوه. طيب اوكي، قبل ما نخش على العلاج يا دكتوره، ايش اللي ممكن يصير للام او للجنين في حاله انه ما تعالج فقر الدم في فتره الحمل؟ لا بالنسبه للام طبعا حيأثر على وزنها، على وزن الجنين، بينقص وزن الجنين، بعرضها لولاده مبكره. اما الجنين من ناحيه كفقر دم بحد ذاته ما يقدم، لانه هو عم ياخذ حاجته، لازم هي تعوضها. يعني جنين حناني بيسحب البدايه، هي لازم تعوض هالشيء، كل يدبر حاله، هو بدبر حاله، هي تدبر حالها. طيب. طيب طيب اذا ما تعالج ايش ممكن يصير معاها يعني الام يعني نفسها؟ الاعراض طبعا هي نحن هلا الام لازم نوصلها لقيم من التحاليل الروتينيه اللي تنعمل دوريا هي للحامل. اكثر شيء خلال فتره الحمل بنعاد اكثر مره هو فقر الدم، السي بي سي ومخزون الحديد. هدول تحليلين اجباريات لكل الحوامل أكثر مرة، لانه لازم نوصلها لمرحله انه توصل لنهايه الحمل ما عندها قيم منخفضه من الهيموغلوبين او مخزون حديد، ما عندها مخزون حديد لازم نعوضه، لانه بوقت الولاده المريضه حتخسر دم سواء ولاده طبيعيه ولا قيصريه. فتوصل لمرحله وقت الولاده بخضاب نازل، فهذا مشكله عنا لانه حتتعرض لمشاكل اثناء الولاده، بدها تخسر دم، ممكن نضطر ننقل دم، ممكن اذا نازل كثير يعني عندها فقر دم شديد. لذلك التعويض ممكن اذا فرضا نزف طبيعي بالولاده وهي عندها نازل، يعني ما عاد عندها تعويض بجسمها، حينزل ما تقدر تجلس ولا تقوم، دوخه شديده. يعني تعويض الحديد ضروري للمريضه حتى ما ينزل الخطاب عندها الهيموغلوبين عندها لدرجات منخفضه. طيب بالنسبة لعلاج فقر الدم، احنا بنشوف بعضهم بيتعالجوا بالحبوب وبعضهم بيتعالجوا بإبر الحديد وبعضهم بياخدوا دم. ايش الفرق هنا؟ ومتى الواحدة بتاخد الحبوب ومتى الواحدة بتاخد نقل الدم وكذا يا دكتور؟ لا اذا حدود تقريبا بالعشرة، طالما ما نزل تحت التسعة نستعمل العلاج الوريدي. العلاج الوريدي بنستعمله وقت ينزل عنا القيم تحت التسعة، وإذا كنا وصلانين لشهر من بعد الخامس وفوق السادس وقيم نازلة بدنا نعوض ما ينزل أكثر، وبدنا نوصله لقيم بالعشرة 11 وصل نهاية الحمل. أما بالبداية نحاول نشجعها، ورغم انه مضايقه المعده والاعراض الجانبيه للحديد بنشجع انه تاخذ حب الحديد مع مجموعه فيتامينات، تابعهم حتى ما نوصل لقيم منخفضه. اهم شيء العلاج عن طريق الفم. اذا طبعا فشلنا من العلاج عن طريق الفم لازم العلاج عن طريق عن طريق الفم مع التغذيه ضروريه حتى تعوض لنا يعني ما يصير عندنا فقر دم. التغذيه المتوازنه فيها فيتامينات، انواع الاغذيه الجيده اللي ترفع لها الفيتامينات والحديد مع حب الحديد، بنوصل لمرحله انه متوازنه عندها. فاذا ما عندها القدره انه تاكل ولا تاخذ حب الحديد فحنضطر نعطيه عن طريق الوريد لنرفع لها نرفع نسبه الهيموغلوبين عندها ونوصل لمرحله انه ما يصير عندها مشاكل وقت الولاده. ما بكفي بس الهيموغلوبين، لازم نعمل المخزون الحديد، لانه اذا المخزون فاضي كمان مشكله عنا. لازم يكون عندنا مخزون وعندها بالهيموغلوبين نسبته منيحه. ممتاز جدا. طيب طيب بالنسبة لنقل الدم برضو بعضهم بينقلوا لهم دم، متى احنا بننقل دم للوحدة الحامل؟ والله عادي اثناء الحمل، ما يعني عاده لانه ما دم كثير لذلك ما بينتقل دم الا اثناء الولاده. اذا لقينا نزل صار عندها نزف شديد او يعني نازل عند الهيموغلوبين زياده او نزفت بعد الولاده، لانه النزف هو وارد باي وحده حامل. ممكن يصير نزف عطالي يعني ما ينقبض الرحم، الرخو،
سواء والقيصريه ممكن اذا لقيناه نازل عند الهيموغلوبين نضطر نعطيها بالوريد، نضطر نعطيها الحديد، سوري، نعمل نقل الدم للحالات الاسعافيه. بس حالات طبيعيه لا، بنحاول ناخده بالتغذيه والحب. وثالث مرحله هي الابر الوريديه. طبعا الوريدي بنقيم قديش عندها الهيموغلوبين، وبنعطيها جرعات على هواء ما هو نازل. من بعد ما نخلص الجرعات بنعيده نشوف ارتفع منيح عند ولا ما ارتفع. ممتاز. بنعيد الفحص كله كم يا دكتور؟ يعني مثلا واحدة عندها فقرة دم من الشهر الأول، الفحص هذا فقرة دم المفروض نعيده كل كم شهر؟ المفروض من نعم. بداية وشجعنا تاكل تتغذى. بالشهر الثالث بنعيده، لأن عادة الحديد بنضيفه بالثالث، مش مشاكله الهضمية. بنعيده بالثالث قديش نسبة، بالخامس بينعاد، بالسابع، بالثامن، بالتاسع ممكن نعيده شهريا حتى نطمن بشكل دوري ماشي عنا الحديد يكون منيح بالجسم. الهيموغلوبين يعني كمخزون حديد الهيموغلوبين يكون ممتاز، لأنه أهم شيء إنه لأنه في صار بالولادة وبالقيصرية. ممتاز ممتاز. طب احنا بالنسبه لنا طبعا في اغذيه غنيه بالحديد. احنا بنعرف كل اللحوم الحمراء، الكبده واللحوم الحمراء واي لحم احمر غني بالحديد ومهم جدا لعلاج فقر الدم. وكمان عندي بعض اللي هي الخضروات زي السبانخ هذه كلها برضو غنيه بالحديد اذا ضفنا لها فيتامين سي. ايش الاغذيه هنا اللي ممكن تاخذها الحامل؟ هل في موانع الاغذيه اللي تكلمنا عنها هذه، ولا ممكن تاخذ نفس الاغذيه اللي بتاخذها لا لا، الواحده غير الحامل؟ المكسرات، البقدونس، البقوليات، الزبيب، العسل الأسود، كل غنية بالحديد. يعني كل العناصر هي يعني المواد الغذائية كلها حديد. طبعا حمض الفوليك لازم تاخده بشكل دائم. الفيتامين سي بيساعد على امتصاص الحديد. نحكي الشغلات اللي كمان بتأثر على الحديد. الفيتامين سي بيساعدنا على امتصاص الحديد. الكالسيوم ما بصير نقص مع الحديد، نقطة مهمة. كثير بيحصل الغلط هذا، بشوف بتلقى أيوة. الواحدة تاخذ الكالسيوم وحبوب الحديد في نفس الوقت. الكالسيوم مع امتصاص الحديد بيحد من امتصاصه، لذلك ما بتصير تاخذوا مع بعضهم. بننبه لكل مريضة انه بتاخذي الحديد بعد ب4-5 ساعات او بوجبه ثانيه بتاخذي الكالسيوم، ما بتصير تاخذوا مع بعضهم. طبعا في هالامور هي كلها. في شغلات كمان بتاثر على امتصاص الحديد، كمان في كثير شغلات تاثر لنا. ولو اخذتي انت اخذت المريضه حديد حياثر على امتصاصه وعلى كمان. ممتاز ممتاز. طبعا في ملاحظة هنا الدكتورة قالتها ممتازة، انه احنا ما بنقدر ناخذ الحديد والكالسيوم مع بعض في الحمل وفي غير الحمل. يعني اذا عندك نقص في الكالسيوم ونقص في الحديد نحب انك تاخذ الحديد والكالسيوم في اوقات مختلفة جدا. طيب يا دكتور، اذا واحدة مثلا وصلت الى فترة الولادة وخلاص، يعني في اخر ايام الولادة وفقر الدم عندها شديد جدا وهي داخلة على الولادة، ايش الاحترازات اللي بتسويها او انتم بتسووها الوحدة قبل الولادة دكتورة؟ لقينا في هبوط عندنا نقص شديد بالهيموغلوبين، بدنا نأمن دم إجباري، لأنه مستحيل بدون ما يكون عن مجهز وضعنا، لأنه الولادة فيها نزف وهي عندها نقص، فحتنكسر المعاوضة. ما راح يكون معاوضة إنه توقف تجلس تضبط أمورها. ممكن على الأغلب نأمن لها دم حتى نجهزها للولادة. لازم نأمن دم يعني. إذا في حالة وصلت نازل 9 8 وهي إجباري إجباري لازم طيب نأمن هنا لها. احنا عندنا برضو خطأ كبير. احنا دائما الوحدة الحامل بنخليها تاكل اي نوع اكل. يعني فكرة انه الوحدة اللي وزنها ممتاز وسمينة ما بيكون عندها فقر دم. ايش الاعتقاد هذا صحيح ولا خطأ يا دكتور؟ ايش لا لا، أكيد هي نظرية غلط. يعني أنا والوزن منيح، لا، ما له علاقة بزيادة الوزن أو هالأمور هي بالحديث. لا لا، النوع الغذاء هو اللي مو ممكن تاكل نشويات، تاكل شغلات فاست فود. هاي الشغلات كلها ما فيها فيتامينات ولا فيها ولا بتعوض لها نقص الحديد. بتزيد الوزن بس ما بتعطيها اللي بدنا اياه نحن، انه ما يصير عندها فقر دم. لا، ممكن الواحد زياده وزن مع فقر دم، ما له علاقه زياده بالحديد ونسبته والهيموغلوبين ونسبته.
اوكي طيب اوكي. انا باقي لي سؤالين. السؤال اللي هو قبل الاخير، اذا الوحده الطفل اللي مولود من امراه عندها فقر دم شديد، يعني ايش المضاعفات اللي ممكن تحصل عليه؟ وهل ممكن يحصل عنده فقر دم؟ لا الجنين لا ما بصير عنده فقر دم، بس اللي حيكون ناقص الوزن ممكن كمان يتعرض لولاده مبكر، يحتاج لحاضنه. طبعا الأجنة ناقصة الوزن يعني بنخاف عليها من أي مشاكل بعد الولادة، من لبين ما نطمن على منعكساته على وضعه طبيعي. ممكن ينزل السكر، يعني التحليل الكالسيوم ينزل عنده الكالسيوم. الأطفال فورا وأكيد ناقصين وزن تنعمل لهم تحاليل يطمن على وضعهم انه طبيعي ولا لا. اما كان فقر دم عاده ما بصير عند الجنين فقر دم. ما بيصير عند الجنين. ممتاز. طيب احنا كده ناخذ اخر سؤال وبعدين نجاوب على كم سؤال جاني هنا في البث. اخر سؤال يا دكتوره، عاوزين منك 5 نصائح للوحده اللي هي حابه تحمل او الحامل اثناء فتره الحمل. 5 نصائح تكون جوهريه يا دكتوره. لا احكي لك عن الشغلات كمان غير الكالسيوم تاثير على الحديد. لازم تتذكر شيء اساسي هو الشاي. الشاي عنصر مهم لنا نقص بالحديد. يعني الواحد ياخذ فيتامين او ياكل فيها حديد. فماده العفص اللي بالشاي بتمنع امتصاص الحديد. وقلنا الكالسيوم في عندنا ايوه. مشروبات القهوه والكاكاو غنيه بالكلوروجينيك. هي الماده كمان تمنع امتصاص الحديد. وفي عندنا ادويه كمان ممكن تاثر على امتصاص الحديد، هي مضادات الحموضه. ممكن تاثرنا على املاح المغنيسيوم والتتراسكلين والزنك، كلها هي تاثر لنا على امتصاص الحديد. لازم هالامور هي كلها تكون عندها علم فيها المريضه حتى تبتعد عنها، حتى ما ياثر امتصاص الحديد عندها. طيب هذول 3، انا باقي 2 يا دكتوره. هذول لا، بس كحديد بشكل عام الحامل لازم نعم. تهتم تكون تغذيتها متوازنه. آه، شغلات القلق والتوتر، وهي وتحاول تاكل بشكل متوازن. النوم يكون طبيعي. الرياضه ممكن تعمل رياضه. متابعات دوريه عند دكتوره. التحاليل الروتينيه لازم تنعمل. هالامور هي كلها لازم تعملها حتى توصل حملة لنهايته وضع طبيعي وجنين طبيعي. الله يديك العافيه يا دكتوره. بس نلخص النقاط الاخيره. قلتي طبعا احنا عندنا اول حاجه الشاي والقهوه وبعض المأكولات ممكن تاثر في امتصاص الحديد. عندنا الكالسيوم رقم 2 ما بنقدر ناخذه من الحديد بياثر عليه. مضادات الحموضه برضه لها مشكله في امتصاص الحديد. بعدين من النصائح اللي قدمتها للمراه الحامل انه التغذيه تكون متوازنه تماما، تبعد عن القلق والتوتر والنوم والرياضه يا دكتوره. أيوة. في اضافه ثانيه يا دكتوره؟ هاي الشغلات الأساسية. الله يديك العافية صراحة. طيب احنا كده خلصنا البرنامج حقنا. ناخذ بس كم سؤال. هنا واحدة بتقول لك هل الحمل في عمر 43 خطير؟ هلا الحمل بعد ال40 طبعا المريضة اللي بعد 40 بدها تحمل إلها مداراة خاصة وعناية خاصة، لأنه مخاف يصير مشاكل. مخاف من مشاكل الضغط، من السكري، الأجنة يكون صغير حجمها. لذلك بدها مراقبة مشد أكثر من العادية. بدها مداراة أكثر ومراقبة أكثر وبدها تهتم بحالها أكثر. ممكن تحمل والحمل يكون طبيعي ما عليه أي مشاكل، بس لازم المراقبة حتى نطمن عليها وعلى جنينها. طيب في سؤال واحدة بتقول هو خارج الحمل بتقول أنا باخذ في الحديد والمعدة عندي تعبانة وما أقدر آخذ حديد، ويوم أخذت إبر الحديد تحسست منها. ايش الحل هنا؟ هذا موضوع. طيب انا تخليني اجاوب انا دكتوره. طيب احنا هنا في البدايه اول حاجه لازم نعرف سبب نقص الدم وفقر اللي هو فقر الحديد. ايش السبب؟ هل هو قله في المدخول يعني اكل الحديد بسيط، او قله في الامتصاص يعني يكون في مشاكل في القولون في المعده،
كل الاسباب اللي ذكرتها الدكتوره، الكالسيوم والشاي والكاكاو والمواد هذه كلها اللي بتاثر في امتصاص الحديد. وفي الاخير هل الهدر او الاستهلاك عالي؟ يعني في الحوامل الاستهلاك بيكون عالي، هل في هدر، في مشاكل مثل التهابات المسالك البوليه اللي بيطلع معاها الدم عن طريق البول، هل في بواسير، هل في وانتم بكرام دم في براز، هذه كلها بتعمل لي هدر في الحديد. فهنا اذا في احد الثلاث اسباب في البدايه السبب لازم يتعالج. عالجنا السبب بعدين بنبدا نعوض الحديد. اذا عندك مشكله في اخذ الحديد، وهذه مشكله دائما بتواجه الناس اللي بيحصل امساك او حساسيه مع اخذ ابر الحديد، بنتوجه على المأكولات اللي هي غنيه بالحديد. بتكون في برنامج معين ان خلال اليوم لازم يكون كل الوجبات اللي عندي فيها مأكولات غنيه بالحديد. طبعا المأكولات الغنيه بالحديد عندي هي اللي هي اللحوم الحمراء كلها، هذه افضل المأكولات اللي هي غنيه بالحديد. ثاني عندي المأكولات الخضروات اللي هي برضه غنيه بالحديد، بس من الافضل نضيف لها هنا فيتامين سي. اذا عندك مشاكل في المعده فما تقدر تحط الليمون البرتقال، ممكن يكون بعض الوجبه تاخذي فيتامين سي. طيب نمشي يا دكتور. هل في سؤال ثاني؟ في سؤال بيخص دكتوره باسمه ولا نقفل الناس اللي معانا؟ طيب في واحده سؤال هو خارج الموضوع، بتقول لك يا دكتوره اني مر عليه السؤال، خليه. بتقول لك هو موضوع طويل بس ممكن نتكلم فيه باختصار وفي أقل من دقيقة. أضرار زواج الأقارب، أرجوك. يعني بشكل عام زواج الأقارب بدأ أول شيء بدك تشوف في مشاكل أمراض مثل السكري بدون تداول، في تشوهات، ثلاسيميا. يعني بدها تندرس الأمراض اللي بتنتقل عن طريق الثلاسيميا، الفقر الدم المنجلي، هالأمور هي بدها تدرس حتى ننفي نعم. إنه تنتقل من جيل لجيل. لذلك بده يدرس الوضع بالعائلة، إذا في أمراض وراثية لا يفضل زواج الأقارب حتى ما تنتقل كمان بصفة بشكل أعلى للأطفال. يعني هي المشكلة في الأمراض اللي هي الوراثية. أمراض احنا الوراثة. طبعا عندنا في امراض الدم مثلا عندنا في جنوب المملكه اللي هي عندك السكر سيل انيميا، الانيميا المنجليه. عندنا في الجهه الشرقيه في المملكه عندنا الثلاسيميا، برضه انواع فقر الدم الوراثي. اللي بيقول عنده سؤال اسال سؤالك بالنسبه للدكتوره باسمه، احنا البث عندنا خلص. تفضل اللي عاوز يسال. في سؤال؟ طيب هنا واحدة بتقول السلام عليكم، عندي فقر دم باخذ دواء 80 3 أشهر، بدي أعرف مو كتير 4 أشهر. السلام عليكم، السؤال مش واضح. واضح يا دكتور السؤال معك؟ يعني ما فهمت علي. عادة علاج فقر الدم مو شهر واحد، تاخذ 3 أشهر حتى يصير عندها ارتفاع الهيموغلوبين، يصير عندنا مخزون حديد. فقر الدم علاجه مو شهر واحد، تستمر على العلاج 6 شهور. يعني مثل كيف وقت المريضة وقت عندها فيتامين د نازل، نحن بنعطيها الفيتامين د بجرعات هجوميه لنرفع الفيتامين د، بعدين نعطيها بجرعات الحاجه اليوميه حتى ما يرجع ينزل، نوقفه يرجع ينزل، ما نكفيه. لا، بدها تاخذ الحديد لنوصل لقيم بجسمها متوازنه، وتتابع الحديد حتى طالما عندها فقر معناتها عندها نقص بالوارد. وعلى العادات الغذائيه في، لذلك بدك تعوضه، بدها فتره لتعوضه. بعد ما تعوضه بدها تتابع حتى كمان الفيتامين عندها اذا في عندها مشاكل بالحديد، يعني مزمن. يعني ال4 شهور ممكن يكون فترة طبيعية تاخذ الحديد فيه؟ طبيعيه لان نرجع القيم للعادي ليتوازن الجسم، الهيموغلوبين الجسم يتوزع، المخزون اللي يصير مخزون. وممكن بعدين نعطيها الحاجه اليوميه، تاخذ بس حاجه يوميه. طيب عندنا تقريبا مهند 1 2 3 بيقول أختي حامل وصرف لها الدكتور إبر سيولة كل يوم، أول مرة نسمع فيها، هل تأخذها أو لا؟ لأنها سقطت مرتين، والمرتين كانت سقط بس بسبب مجهود بالبيت ليس بسبب مرض.
يعني هل تاخذ ابر السيوله هذه اللي كتبها الدكتور؟ إيه هلا ابر السيوله اي اسقاطات متكرره بنخاف يكون عندنا مشكله بالتخثر، يعني زياده بالتخثر بالدم، فتكون زياده بالتخثر فمعناتها الجنين ما راح يوصل له تغذيه، فحيصير يصير اسقاطات. لذلك نعطي اسبرين، يعني اي عنده سواء ممكن نعطي اسبرين او نعطي ابر السيوله. ابر السيوله بنعطيها وقت نعمل تحليل البي تي بي تي تي، اذا عملناه وطلع طبيعي فانا لا بخليها على وقائيا على الاسبرين. اما اذا في مشكله بالتحليل لا الا لازم تاخذي ابر السيوله، نعطيها اياها حتى ما كمان تتكرر حاله الاسقاط او وفيات الاجنه احيانا بسبب زياده. يعني الابر السيوله لا هي موضه هلا ودارجه، اي حدا عنده اسقاطات متكرره فورا ينضاف لها ابر سيوله. بس انا ما بضيف لها قبل ما اتاكد تحليلها في داعي ضيفا، بعمل لها التحليل حتى اتاكد انه في داعي ولا ما، وبعد لها التحليل بعد فتره ونطمن انه نسبه التخثر بالدم طبيعي ولا زياده. طيب هنا بالنسبة للسؤال هذا أنا أتمنى السائل يجيب الإبر ويجيب الفحوصات يجي للدكتورة عشان هي تشوف وتقدر تساعد في القرار، لأنه الجواب عن بعد الدكتورة مش عارفة اسم الإبر، الجرعة كيف، كم ملي جرام في اليوم، إنه يعني فلازم أفضل تزور الطبيبة. نعم. عادة بيعطوا هو فيه 2000 و4 6 و8، عادة بيعطوا الوسطي 4000 بالعادة عادة. أفضل يزورك أفضل بالدواء عشان تقدر تدي قرار. ايوه نعم. طيب هنا السؤال يا دكتورة بسمة، يعني من خبرتك بتقول لك واحدة اسمها أم حام تقريبا، بتقول لك القلق والتوتر بهذا الزمان واصل، يعني ورانا القلق والتوتر. تدينا نصيحة كيف ممكن يتعامل مع القلق والتوتر يعني في الحوامل؟ خصوص الحوامل مشكلة يعني كثير. قلق المشكلة الحامل طبعا بده يصير عندها قلق، خصوصي إذا حامل أول مرة يصير عندها قلق شو وضع الولادة كيف بس بدها يعني الواحد يسلم أموره لله ويراقب حاله بشكل عادي وتكون حياته مستقرة شوي، لأنه كمان الحياة إذا ما لها مستقرة تزيد القلق، ولأنه في حمل وفي جنين، إذا القلق حيعمل نقص نوم نقص شهية، يعمل نقص وزن عندها. لا يفضل إنه الواحد يحاول ريلاكس وتقول لا تعدي هالفترة على خير. يعني إجباري أي حدا حيمر عليه ظروف كثير لازم تهتم بحالها لأنه في روح يعني معها، تدير بالها على حالها مشان اللي ببطنها، يعني لازم تحاول تخفف التوتر عندها. طيب هنا بالنسبة لمهند 1 2 3 بيقول هو أعطاه إبر وأسبرين. أنا يا مهند أتمنى بكرة إحنا بنطلع مع الدكتور إن شاء الله الساعة 9 ولا 10 يا دكتور بكرة على التيك توك؟ على 9 إن شاء الله. 9 يا ريت إذا أنت موجود تعمل معانا اشتراك وتطلع نوع الإبر وكل حاجة، تنزل معانا لايف عشان نقدر دكتورة تشوف الإبر، لأنه أنت من مكة كان ودي تكون في الرياض، يعني أنت من مكة ما في مشكلة إن شاء الله، إذا بقى في فرصة بكرة نجاوب عليها إن شاء الله. في أي سؤال قبل ما الدكتورة أخذنا من زمانها كثير يا جماعة؟ في أي سؤال؟ طيب إحنا كده تقريبا أخذنا كل الأسئلة اللي موجودة. طيب أوكي، إحنا نختم هنا إن شاء الله. أول حاجة أنا أشكر دكتورة باسمة من القلب، دكتورة باسمة أخصائية النساء. إذا إحنا حابين نلقاك يا دكتورة بنلقاك على التيك توك وعلى الانستغرام. ممكن تدينا عنوان العيادة يا دكتورة؟ عنوان العيادة المميز مشفى المميز الطبي بالروضة، مخرج 11 شارع عبد الرحمن الخافقي. مجمع المميز الطبي بحي الروضة. إن شاء الله كل التفاصيل بتكون عندي تحت بإذن الله. المفاجأة هنا إحنا برضو من البث هذا نختار واحدة أو واحد، الاختيار بيبقى بالصدفة، اللي بنختاره إن شاء الله راح يشوف دكتورة باسمة إذا داخل الرياض. إذا واحد ممكن يهدي الزيارة هذه لأي واحدة أمه أخته يعني بغض النظر، ودكتورة باسمة راح تشوفها وتقوم باللازم. وإن شاء الله أنا ودكتورة باسمة كل أسبوع راح يكون في لقاء. اللي عنده سؤال يا ريت يجهزوا. ويا جماعة إحنا مبسوطين جدا بوجودكم معنا. شكرا حنان، شكرا مهند، شكرا جوري، شكرا لكل الناس اللي سألونا.
بصراحه احنا مبسوطين جدا في وجودكم معنا، ونقول لكم في امان الله. دكتور ياسين، قناه ايقاع صحي. في امان الله. مع خير. السلامه. مع السلامه.